I love shopping, tanning, and celebrity gossip. Always have, always will. Rockstar, but I'm your boyfriend's favorite DJ. Pay me just to party and I show up in my PJ. Hiding from the scene, I'm not looking for no drama. Hi guys، هذا vlog خاص بحفلة مال صالح. اليوم مو بس حفلة مال صالح، اليوم vlog يومي اصلا. فهذا الميك اب مبدئيا ورا الصالح، ورا الحفلة مال صالح راح اروح خطوبة صديقتي، راح نتونس كلش هواية، فخليكم وياي اليوم. اليوم يوم يجنن. يلا، انا البس بصراحة للحفلتين، يعني للصالح من جهة والحفلة من جهة. أنا قلت ألبس فستان يعني، بس الفستان راح ألبسها. إيش؟ بالنسبة لصالح فأعتقد أني قررت ألبس يمكن ألبس جنس، رغم أن جنس يفوت بي هالأيام. ليش ما دا يفوت؟ طبعا بنات، راح أنشر لكم فيديوهات مال skin care. طحت على منتجات خيالية. باعوا الفرق، باعوا الفرق، باعوا الفرق، باعوا الفرق، شوفوا. وهاي ماكو شي ترى، ماكو شي. ذات على وين؟ على انستغرام. ابدل على السريع واجي اقول لكم اني شنو راح البس. مبدئيا قبل كل شي، واني قبل صالح عندي tattoo VIP، فراح اخذ كل غراضي واروح. اول شي التاتو. هذا الفستان راح اخليه بالحفلة، وهذا الفستان الثاني راح اخليه بالحفلة. اثنيناتهم هذول الفساتين جبتهم من زارا. مبدئيا انا ما احب البس فساتين اذا مو كول وحذاء بالورينا. وياهن حلبس حذاء بالورينا، هذا حذاء كلش حلو، والمكياج ويانا. وهذا ال outfit مالت اليوم. Outfit اليوم، outfit check. وهذني ال hoops مالتي. اللي هو ما راح اكثر اكسسوارز. زارا اللي هو ال gardenia leather، وهذا ساكورا من ديور. Look، يلا نروح للشغل نكمل ال client، نشوف صالح، وورا صالح عندنا خطوبة. وصلنا على الشغل، هسه وصلت. طبعا ما اقدر اصور لكم واني اسوق، ف يا وصلنا. Wow، وصلنا، راح ننزل وراح نقعد نشتغل كم زبونة، ويمكن اوحد لون شعري، ما اعرف شلون اشوفه حلو، بس يلا ننزل. طبعا اني بهذا المكان داريد ابلش اصلا شغل جديد، يعني احتمال ابدي استلمكم، واحتمال اصلا انا بديت استلمكم هنا. للي ما يريدون VIP وما يريدون بالبيت وما يريدون معاملة luxury، يعني يلا تعالوا كلكم تنجمعون كلنا سوية وهذه، فأني هنا بهذا المكان راح أبدي أستلمكم كشغل مكياج عرايس وخريجات و tattoo. okay، كله هنا. فيلا let's go ahead. احتمال اراويكم هسه المكان شلونه يعني، ونطلع. هاي السيارة الكم والكم يا بنات، احركها ما احركها. سيارتي يعني لانه يعني ما سد عليهم. مكان privacy كله بنات، حتى امهات الشعر يجننون. الباب شلون ينفتح؟ مرحبا، شو اخبار؟ Hi، مرحبا، هلا، شلونك؟ شايفتك، هلا، شلونك؟ شايفتك؟ كلش هواي يعني كلش هواي، فدوى اروح لك والله صدق. اي اهلا وسهلا، اهلا والله. شايفتها يمكن بالبصرة يا ولي، شو اسوي؟ خلي الكاميرا هيك. بس شايفتها كان يمكن بالبصرة. يجوز شافتها. خالتي ما جايتنا للمركز لما فتحنا بالبصرة بصف باربيكيو؟ ابد. هذا حلو؟ اقول لك شنو ربط الشعر والفوق. البنات هذا الشعر سبعة بالمسرح الوطني كان هذا لواحد صالح المصري، واليوم الساعة من 5، هلا، من الساعة صار 3 ايام اخابر عليهم. من الساعة من 5 بادية عندها حفلة خطوبة، بس شو اسمه خدروها حتى بس صار بس غير كون التعب نعوفهم، عرفتي شلون؟ هي صدق. يعني ما عندي طاقة بعد اتعب الانسان نهائيا، عرفتي شلون؟ هو clinic ما تفوت لعرايس مستحيل، المكان صار هيج عرايس، اذا كنتي موجودة هيج عرايس صار. زين جيب لنا كادر، جيب لنا عالم يشيلون load. وحدي انا. زين، فباثناء ما الزبونه دا تتخدر راح اصبغ شعري، اوحد اللون يا عيني. نعم، عشان نبقى لون ولون بالوان راح اوحد اللون، اغمقه. كلكم تقولون شعري فاتح فاتح، دا اغمق اللون اسويه بني. راح للمناسبه يعني راح اليوم مسوية تحدي ويا نفسها، جامعة مناسبات العالم كلها. كلها بنفس اليوم. نسوي تحدي ويا. ايوه فانتي من الناس اللي ما يخونون. لا كلش وفيه. حتى بس اكو عدسات، يعني كلش هواية بهذا المكان، يعني هنا نجي ونتخير ونلبس ونسوي لوكات. عشان هنا اول شي نسوي نفرش هذه، نحط عليها الاغراض. هذا خاص بالزبونة، يجي محبس وإبرة خاصة، ودائما احنا نخدر بإبرة مال، وهاي إبر الأنسولين هم تكون كل حاجة بوحدة. شغلنا وننطي للزبونة wipes من تطلع، ننطيها من هذا تحطه على قصتها على مود من تسبح ما يوقع على وجهها. نعم والله رجع راسك مرتاحة هيك؟ اي. لا قومي، ما يصير ترتاحين هيك. نشيل هاي حتى ما تأذيك. أفضل؟ اي okay. وهذا الحاجب اللي راح نشتغله، اشتغلت الأضوية بس هم ظلمة. بس حلو. الزبونات العرايس هنا الإضاءة كلش لطيفة، بس أحس يحتاجون. لا عادي. اكيد ما تأذيتي؟ لا، تأذيت بس عادي، يعني مو ذاك الأذى القوي. يحتمل. طبعا، ما طول نتيجة حلوة نتحمل. الجمال، الجمال. كل شيء. الجمال كل شيء. انقلب اللون؟ لا أبد، يعني هي رجع أصلاً. لون الجلد أصلا طبيعي، يعني ما بي، أهم شيء مو ذاك اللون انت هم الأسود. بشرتك حلوه. أهم شيء مو لا ذاك دم اللون يطلع الأسود. اي ما لا، يطلع يطلع ما بس ينقلب مو اسود وايد. نهائي. إيه، هي هذا الحلو. هي حساسة، بس الحلو بيها انه هي جافة فيناسبها كل شيء. انا احب البشرات الجافة حيل. تخيلي الاجانب برا من قد ما بشرتهم جافة عادي كل 3 سنوات يلا يسوون مرة. حلو والله. مو انا احسها حلوة للعرايس تستقبل بيها. اكو حمام هنا تسبح وتشطف العروسة. كل زين. ايه. عندها فراغ بمقدمة الحاجب، نمليه إلها. نجيب تليفوني لأن أحس تليفوني محترق حاليا. يمكن حتى عندي رقمك. بعد. إيه، هالقد. شفتي؟ آخر شيء يمكن 709 هيجي شيء. 7، اي. إيه. هو. إيه. حافظ. هسه حاليا الساعة 6:30، ربع ساعة تقريبا نخلص شغل، اغسل شعري ونروح. يجنن يجنن، اموت على بنية هيجي حاجبها وهيجي بشرتها، لان هي تساعد انه الحاجب يطلع يجنن، خصوصا الحاجب الخفيف المطشر يحتاج بس ملي فراغات وطبيعي يطلع perfect. هو مو أي واحد يجيب الرسمة ترى، يعني لازم عنده موهبة أصلا وينتبه على الوجه شنو اللي يرهم له، فلهذا عم يجيبها. كلش. يعني دائما اجي لان انت تعرفين شنو يلوق للوجه. كلش اشكرك على هذا الكلام. هاي تخيلين شلون افرح. الفات علينا خليه يطلع، لانه فاتك علينا مو خير. يصير لها كرسي حتى تقعد. اي، ما عنده خطية. stool. اكو مال اظافر يفيدك، اجيب لك اياه. صغير كلش. اجيب شوف. مو سجاد فات عليها للغرفة ما لقاه يمكن. لا، الرصاص. شوفها. خطوبة. خطوبة صديقتي، اي، اليوم حفلتها للصبح. حبيبتي انت حلوة بدون اصلا لا فستان ولا صبغ ولا اي شيء. وانت شنو هذا اللسان؟ منو علمك عليها؟ فهميني. لا والله، لان انا صدق احبك يعني من عندك زمان. لا. ما عندك جهال؟ العاد الله مو اريح حياة. مو والله. والله العظيم. والله طبة طلعة كيفك. شو ما تسوي؟ تشوفين روحك كيفك. شوية حلوة ومرتبة؟ إيه؟ خطية خل تقعد ترتاح. ليش هيجي سويت بيه؟ ترسم براحتها. جابوا لي كرسي يا جماعة، احس روحي ملكة حاليا. يلا، ايش تردين؟ نزل. تشوفين روحك شلون راح تصوريني؟ لا. اصعدي لي شوية. هي ما يطلع وجهها مو؟ ها؟ ما يطلع. تقدرين تطلعين حاجب شي، هسه نشوف طريقة. تعال صوري لي فلاش، افتحي لي، تعال. والله والله قريبة، روحي هناك بالزاوية. 3 سنوات. شوية ذكرتها. عاد انا يمكن من 2020 اسوي يمها. عندها رقمي، قلت لها حلو. اقول لك نهاية رقمك 709، بدها تتذكره، يعني ما شيكتها هسه زين. قلت لها ايه. قلت ايش عجب فايته على الصالون؟ لعد عندك الانستغرام وعندك الدنيا وما ادري شنو، بس الظاهر شافتكم قبالها فرأستها اندفعت. وهذه احنا من ننشر ترى هوايه. اي. ما ننشر هواي يابا ترى مفتوح أنا حجز. لا يابا انا مفتوح لا انا انصدمت بس شفت قبل. اكو عالم عبالهم اصلا ما فاتحين وما دا نشتغل. عبالك مقلب من قلت لك تعالي باكر راسا. منو البنية؟ لا انا على شيشه. لا ماني قبل لا قلت من لك شفت تعالي الاعلان لا قبل فتت أي لي بعد. قبل فتت للصالون. احنا ما ننشر، احنا هسه تتابعين ستورياتنا من الشهر ما دا تشوفين هسه انه انا ما منزله وايد تجيني حجز تاتو عليك. أي. من ال story تاعك. انا وياك احنا بنفس السنوات، ما عليك المعندات. قول يا الله. يا برج. انا عقرب وانتي؟ جوزاء. جوزاء. ايوه نفس الاخبار. عمي ما يتامنون الرياجيل، عمي والله اني انقهر انطي روحي الحلوة الواحد مو حلو. والله يعني ما اقدر، يعني انا مال احد يطفيني اخاف، فما جاي. لا اشوف ستورياتك وين تروحين. ايه وانا صحيح بنات ترى انا ما دا انشر هواية انه انا بعدني دا اشتغل، بعدني دا اشتغل او دا استلم زبونات، فكل الزبونات ما دا يعرفون انه انا دا اشتغل او لا، لكن احنا مستمرين، يعني مستمرين دا نشتغل. اي احد يعني يريد حجز احنا ما موقفين، ان كان بالصالون او ان كان VIP. VIP يعتبر للبيت، فرق يمكن 100 عن الموضوع، يعني التاتو كله على 200 250، والشو اسمه ال VIP على 350، لانه بالبيت انت لا طالعه لا طابة لا منتظره طريق لا مدري شنو، والامور طيبة يعني، وكادر يجيش للبيت نشتغل لك ونروح بساعة فقط لا اكثر لا غير. والعرايس موجودين ايضا، عرايس دا نشتغل، مكياجنا موجود بالصفحات منشور تلقونه، وعندنا الخريجات والمرافقات وكل حاجة يعني. نهائيا واحد اثنين، هذا before وهذا after. هنا فراغات سوينا شعرة شعرة مثل ما هي تحب، الكسرة اللي هي تحبها، وهاي النتيجة النهائية. اي هذا before والصبغ كان روعة خيالي. هذا ال look مالتنا اللي حنروح بيه للحفلة مال صالح، حفلة صالح الساعة 7، هسه الساعة 7:30. راح نفوت لحفلة، احنا متأخرين واعتقد ما يطولون، لانه اني حتى لما كنت بعمان وحضرت المينا كانت الحفلة ساعة واحدة، لانه شي يضحك يعني اكثر من ساعة هواي. يلا. زين okay، بالترحيل هناك عاد انزلي location وقولي لي شنو اللبس، يعني فستان. اي انا راح البس الفساتين اللي اشتريناهم من زارا. Okay تمام. اي حلبس واحد من عندهم. يلا okay لازم. يلا وحذاء هيك عادي وهيك، وبس بنات اصلا الحفلة طلعت. يلا بعد احسن. يلا. يلا bye. يلا هلا bye bye. احنا رايحين الحفلة صالح، وحاليا الساعة ب8:20، 8:20، و يعني ان شاء الله ما تكون الحفلة ايش صاير؟ ايه زين، واحنا على جسر الجمهوري حاليا، ف ان شاء الله نوصل، يعني ان شاء الله مو ساعة مثل ما قالت ماما، ان شاء الله مو ساعة، راح الوقت علينا اذا ساعة، بس اذا ساعتين يعني وصالح وهاي جاي الدولة الجديدة المفروض يبقى اكثر، فاحنا شوية راح نلحق على نص ساعة فقط من الضحك يعني وبس. صالح طلع يوم 28 فتأخرنا احنا، ما تأخرنا احنا فجينا للحفلة. أني رجعت للبيت هسه، وشنو طلعت؟ طلعت أغراضي اللي هم هذولي، شوفوا glitter ثاني على مود أسوي اثنين قصايب. طلعت هذا اني راح أخليه على راسي من هنا، وهذه راح أقعد أسوي الفيديو مالتنا مال ال vlog هذا. وهاي الوضعية مالت النوم شوية وراح أغيرها سبونج بوب وراح أنام. تصبحون على خير، كل شي أحبكم، bye bye.